أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رمضان المبارك کی دعا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك لنا في رمضان. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا. اللهم اجعله شهر عز للإسلام والمسلمين. اللهم اجعله شهرا للنصر والتمكين للإسلام والمسلمين في كل مكان يا رب العالمين.